يو واش صافي معكم جوني رايدر حنايا في الدار ما خارجينش. بغيت نبارطاجي معكم شي حويجات اللي انكم تقدروا ديروها ما بين عندكم موتور تلهاو شويه في الكونفينمون. اول حاجه بغيت ننصحكم بها هي ريباريو شي حاجه اللي عندكم خاسره في موتور تو سامبلومون. بالمرات كتكون عندكم شي حاجه خاسره وتقول تنبات مصايبات الا كانت لا بوسيبيليتي انك تصايب راسك بيان سور. مثلا ما عرفتش جو سي با شي حاجه عندك مهرسه شي حاجه في كاريناج تو سامبلومون ماشي اللي حاجه اللي صعيبه بزاف و tu peux la réaliser. لا دوزيام شوز تو سامبلومون هي زير الفيسات اللي عندك في الموتور بالمرات يلسو ديسيغ الكاريناج. المهم بيان سور ماشي ديال ميت سيلندر ولا شي حاجه اخرى حيت هذاك الا فورسيتي في الديال ديالهم سا بو كري دي ريسك. شنو عاوتاني بوفي فيدونجي اوسي زعما شي حويجات مثلا لو دو رادياتور مكالس سي الماء ديال الرادياتور tu peux l'acheter من les grandes surfaces عن بيدان ولا شي حاجه. دابا ils sont ouverts الا ما كانش عندك لا بوسيبيليتي مثلا شي واحد اللي كان ديجا خارج بور اون كوز نقول له يجيب لك معاه تو سامبلومون عطي دي ريفيرونس. مثلا ما عرفت جو سي با انا غير كنحاول نبروبوزي لكم مثلا تقدر تبدل الزيت ولا الماء ديال الرادياتور. باي ذا واي غنخلي لكم هنايا في واحد توتو اللي درت لكم باش تبدلوا اللوجو رادياتور يقدر يكون لكم اوتيل. المهم ولا مثلا انا كان عندي واحد الحاجه هي كان عندي لا تراب ديسانس كانت عندي مهرسه. هنا دابا سوبر موتور في الكروس مثلا كيكون عندك القدام بحال اي موتور عادي ولكن كان عندي واحد لو كوفر عندي البوشون. هذاك لو كوفر كان عندي مهرس تو سامبلومون كان شاد في الكاريناج. جالس مشيت صايبتو نخليكم واحد ليكستري صغيور. نوفيل انيمال دو كومباني تلفتي اجي نقول لك اجي لا عنده بعلاش انيمال دو كومباني عامله اوبا واه اللي بغيت نوري لكم. انا كنت عندي شحال من حاجه مشيت زيرت هادو هنا زيرت لي كلينيون تاع هما كيطرقوا مع الفيبراسا. ابارسا الكاريناج كان عندي هنا مهرس غيبان شويه المهم ولا تخاب ديسانس هي فاش كتلعب هنايا باساتشان حسن بيان سور. اللي بغيت نوري لكم هي كانت عندي هنايا كتلعب تو سامبلومون هنا كانت كتلعب غنحل لكم شوفوا بوغ هادي البوشون كانت عندي هادي مهرسه هي تبان لكم شي مهم هنايا. كانت عندي مهرسه كانت حيت هي شاده في كاريناج شديتها و درت ليها هادوك لي زومبو ديال لا سيغاريت لي صغيورين هادوك لي اورانج غادي تعرفوهم. فيهم الداخل غتلقاو فيهم دي فيب هادوك لي فيب غتحطوهم وديروا عليهم لاكور سبيسيال كيتصاحبوا كيوليو مزيان تقدروا تصايبوا بهم شحال بحاجه مهرسه. نتمنى انه يكون فاتكم شويه. من بعد عاوتاني يمكن لكم اللي حاجه اللي غادي ننصحكم بزاف كنصح اي واحد هي يديماري موتور شويه اون ميم طون الموتور كيدور لي بياس ما كيبقاوش موبيل بيستون ديال ايتترا وحتى لا باتري حتى هي ما كتاكلش العصا. دوكو مين غادي ان شاء الله يتسالها لو كونفيرمون نكونوا زعما لا باتري ديالكم اون بون ايطا سوك الا دابا بقات ما ديماراش موتور. هادشي راه كيطبق على كلشي على الطوموبيل على اي حاجه فيها ديماغ الكتريك ولا ما فيهاش كاع ديماغ. المهم كانت عندها باتري تو سامبلومون بونسي ا ديماري يبقى يديماري زعما خليها 10 مينوت ولا شي حاجه لو طون انها لا باتري ترشارج شويه. و شنو عاوتاني سي با هادشي اللي تقدر دير في الموتور ابخصا يمكن لك دير شي حوايج ما نقدرش نقول لكم شنو غديروا شنو ما ديروش. المهم
انا بغيت نهضر لكم حيت بغيتش نهضر لكم اون جينيرال كلشي دابا دي فيديو اسي. انا بغيت نقول لكم شويه على الموتور. الناس الموتور اوتوموبيل اون جينيرال بونسي ا ديماري فو فيكول تو سامبلومون باش لو موتور يدور شويه. سورتو علاش كنركز بزاف على الموتور حيت الموتور ايزون ان كاربوراتور. كنهضر على كاربوراتور لي انجيكسيون دابا راه ولاو يسون بارفي. مثلا لو كا ديالي جا ان كاربوراتور، هذاك لو ديبو ديسونس في الكاربوراتور كيقدر يوسخ. المهم كي توسخ لو كاربوراتور غادي يتبوشا. المهم ما ندخلش معكم في لي ديتاي. المهم ديماري شويه، الا ديماري شو غادي تشوف واحد الموتور يقدر يخرج لكم شويه ديال الدخان. هذاك عادي غير الموتور ليسونس يبقى في الموتور ولا بقى. المهم هادشي اللي نقول لكم، ديماريه وخليه واحد 5 ولا 10 مينوت. ولا بغيتو ديروا معايا دي بروبوزيسيون ديروا لي دي بروبوزيسيون عفوا. ما عليكم الا تقولوا لي في الانستغرام اللي هو جونيور رايدر، ولا غتلقاو اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. جاتني واحد لا ريمارك في واحد لو كومونتير ديال هي الصوت. هي الصوت ما باش كنت خارج وداكشي قال لي كتسمع الصداع ما كنسمعوكش اسي. مقولة هذا هو واحد النقطة كتحسب ليكم، حيت تو سامبلومون مازال ما درتش ميكرو. ان شاء الله بديت وداكشي وجو سي با هادشي ديال شي بزاف باش كنصور بالكاميرا ديالي ديال اي اكشن 4K ديال شاومي. كنركب هنا في الدار، كنركبها في الكاسك هنايا، ومع الريح وداكشي كتدار الصداع. كنديرو بلا واتر بروف كيس باش ما تسمعوني مزيان. و تو سامبلومون صداع الموتور الريح باش كنكون غادي ما كتسمعونيش اصلا. برمات كنت كنديسيليري، ما كنتش كنكسيري باش كنكون واقف ولا شي حاجه. داك كنكون غادي ما كنحيد لاكسيليراتور باش تقدروا تسمعوني. حيت دو طون فيه فريمون صداع. و باماج هاد الصداع كيكون سوا كاليتي سوا ديفو. انا جيم بيان الصوت ديال دو طون. باماج ملي كنكون لابس ملي كنكون فريمون لابس الكاسك وداكشي ما كنسمعش اسي الصداع ديال الموتور. بعض المرات فريمون كتوقع ليا انا الناس كيعيطوا ليا ولا شي حاجه وما كنقدرش نسمع. انا بعدا جيم بيان الموتور يكون فيه صداع. علاش؟ كتكون غوماركابل باغ لي زوتوموبيليست. الطوموبيله كتكون غادا ماشي تدور على غفله. الناس كل واحد شغيب كلا يقول كل يقول انا مثلا بوغ موا سان افونتاج. كتكون غوماركابل من طرف سائقي السيارات باش ماشي كيدوروا على غفله ولا شي حاجه. بارسها المهم سامبلومون هاد لا ريمارك هادي جو في لا بروندر اون كونسيديراسيون. وان شاء الله غادي نحاول زعما نطلع على كاليتي دو سون aussi la qualité d'image. Je pense pas à la qualité d'image زعما خايبه. Ce que vous pensez زعما نتوما اللي غادي تحكموا ماشي انا. Ou si vous avez des remarques toujours, laissez-moi un commentaire. Ou là sur mon Instagram, je suis très activement. Quand j'ai au coucher, il n'y a pas de souci. Ça me ferait plaisir de mettre un like, s'abonner et partager. Si vous avez eu des choses, c'est utile, oui, ça. Et merci tout le monde. C'était Junior Raiden. Ciao.